إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الرزاق وذو القوة والمتين هو الذي يضمن لك رزقك. ولقد قال الشاعر: توخى إلى الرزق أسبابه، اطلب الرزق واطرق الأبواب واتخذ الأسباب، ولكن إياك أن تظن أن ذلك هو الذي يأتيك بالرزق. توخى إلى الرزق أبوابه ولا تشغلن به بالك، فإن كنت تجهل عنوانه فرزقك يعرف عنوانك، لأنه قدر الله المقدور كتب لك. ولن تموت نفس كما قال النبي عليه الصلاة والسلام حتى تستوفي رزقها وأجله. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها